السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم كلكم بخير وعلى خير، ودائما مع الهميزات في العقار. همزه اليوم ما شاء الله، همزه واش من همزه، خصوصا تحت الطلب ديال الناس اللي وصاوني على فيرمات صغار او ضيعات صغار، ويكون فيهم بير ويكون فيهم سكن ويكون فيهم مسبح. هنا جبتها لكم 1750 mètre carré اللي مسجله ومحفظه، وما شاء الله فيها خيرات كثيره. 1750 mètre carré وما شاء الله كتبان كبيرة اكثر من المساحة اللي فيها. لاحظوا معايا هنا مع الدخله، يعني من الدخلة الباب الكبير، شوفوا معايا التواسع، شوفوا معايا الارض ما شاء الله كاين فيها الغرس، كاين البير، وجات مسيجه. يعني هاد المساحة اللي من الباب حتى يعني تقربوا للسكن مسيجه بالسياج. اما المساحة اللي مبني فيها السكن هذيك دايرة بالحيط، غادي تشوفوها معايا جميع، واكيد اللي مهتم غيتواصل ويجي يشوف مباشرة. 1750 mètre carré فيها ما شاء الله بير، فيها اشجار، فيها هاد السكن اللي غنكتشفو جميع، فيها مسبح داخل ليها الضو، البير ما شاء الله فيه الماء، وعاد الماء ديال الدولة دايز من حداها، يعني قريب ليها. اللي بغى ياخذو او اللي بغى يدخل الماء ديال الدولة ساهل انه يدخلو. شوفوا معايا ما شاء الله هنايا كاين هذا المسبح، حداه السكن، غتلاحظوا معايا كاين التراس كبيرة، وعاد غادي ندخلو نكتشفوا السكن ديالنا جميع. بالنسبة لهذا الخير كامل الثمن ديالو 75 مليون وقابل للتفاوض، 75 مليون وقابل للتفاوض لهذا الخير كامل. في الحقيقة هذه همزه اللي مهتم ما يفلتهاش. ما شاء الله المميزات ديال الفيرما كبيرة كلها كتواجد في هاد 1750 mètre carré. ما شاء الله فيها الغرس، فيها الارض، يعني اللي ما شاء الله اللي بغى يحرثها او اللي بغى يدير الغرس على حسب الذوق ديالو، لان قلت لكم كاينه يعني ارض مازال من مور السكن، كاين مسبح، كاين بير، وكاين هاد السكن اللي غنكتشفوا جميع، وهاد الخير كامل غير 75 مليون. في الحقيقة هذه فرصة اللي مهتم ما يفلتهاش. بالنسبة للموقع هذا الخير كيتواجد ما بين البير جديد واثنين الشوكة، سواء اللي بغى يدخل ليها من ال péage ديال البير جديد او اللي بغى يمشي حتى لثنين الشوكة ويدخل ليها من ال péage ديال اثنين الشوكة، يعني جات هي بيناتهم بجوج. شوفوا معايا هذا السكن من الداخل، شوفوا معايا la finition ما شاء الله. مع الدخلة كنلقاو صالون وقبالته كاينه كوزينه امريكا او كوزينه اللي جات مفتوحة، عاد كاين حمام اعزكم الله، وكاينين غرف، واكيد اللي مهتم يتواصل ويجي يشوف مباشرة. ومن بعد غادي نطلعوا للسطح وغادي نكتشفوا هذا الخير كامل من الفوق، ونشوفوا المحيط ديالو، ونشوفوا يعني الجيران ديالو كذلك، لان هذا الخير ما جاش معزول، كاينين حداه فيرمات، يعني وحده كتكون هنا وحده هنا، يعني ما جاوش مقاربين او ملاصقين، ولكن كاينين جيران حداه. كيف كنقول لكم دائما اللي مهتم يتواصل ويجي يشوف مباشرة. بالنسبة للموقع للتذكير كيتواجد ما بين البير جديد واثنين شتوكه، في الحقيقة منطقة اللي زوينة، والبلاصه فين كتواجد كذلك هاد الفيرما او هاد الضيعة كاين فيها كذلك الماء، البير فيه الماء موجود، واكيد غادي تجيو وتشوفوا بعينيكم مباشرة. نرجعوا للسكن او المنزل، شفنا الصالون، هذا حمام اعزكم الله. بالنسبة لهذا المنزل فيه جوج حمامات، حمام هذا اللي شفنا الاولاني، عاد غنشوفوا حمام كاين في الغرفة الرئيسية، حمام بال baignoire. في الحقيقة هذه شقه او هذا السكن هذا ما شاء الله سكن اللي مصلوح وسكن اللي متول ما شاء الله، la finition شي حاجة اللي نقية، الفصاله كذلك. شوفوا معايا حتى الصباغه. في الحقيقة هذا سكن يعني la finition ديالته ما عندها ما نقولوا عليها ما شاء الله. بالنسبة لهذا الخير للتذكير الثمن ديالو 75 مليون وقابل للتفاوض. بالنسبة للطريق ديالو قدامه كاينه بياضه، ومن بعد ان شاء الله غادي تدوز غودرون، واكيد اللي مهتم غادي يجي يشوف مباشرة. للتذكير. 1750 mètres carrés اللي مسجله ومحفظه، فيها سكن، فيها بير، فيها مسبح، داخل ليها الضوء، ارض ما شاء الله كاينه موجوده. يعني واخا 1750 راه موجودة ما شاء الله الارض، سواء امام المنزل او من الخلف ديالو. غادي تشوفوها معايا جميع. هاد الخير كامل، الثمن غير 75 مليون وقابل للتفاوض. الموقع كيتواجد ما بين البير جديد وتنين الشوكه، سواء دخلوا ليه من ال péage ديال البير جديد او ال péage ديال تنين الشوكه. نخليكم مع بقية الفيديو، واللي مهتم يتواصل ويجي يشوف مباشره، والله ييسر الامور للجميع.